والله جاك شيء يا ابو عبد الله. ايش العلم؟ بس ما وش جاء؟ ضحك. في المستشفى. ايه في ذمة ما في المستشفى قبل شوي. وداه المستشفى. طيبة. اسالك بالله، عسى ما شر، ضغط ما ضغط. ضغط. السلام عليكم. السلام عليكم. امورك الحين؟ انتم معنا في يلا كنا بالعيادة نسولف. معنا في البرنامج انتم. والله العظيم. انتم معنا في البرنامج. معكم. ذكرني. عندك بدا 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 بدا. يا ولد فتح دقيقة. فتح الحويه. انت ما تفهم. اصبر. بدا يدخل بكلامه. قانونه. إيه. انتم معنا فتح الحويه. معنا في البرنامج. يعني كنتكم محروم. اديني اسمك، اديني اسمك. هذا اعرفني انا ابو جلمبو. اهدى يا واد من كذا، اهدى. انت مين؟ ابو جلمبو اهدى يا واد. احسبك ابو عفريت. ابو عفريت، يا هلا ابو عفريت، عرفتك والله من زمان عنك. وينك مختفي؟ محسوبك ابو الليل. ابو الليل، تذكر يوم ندرس سوا؟ اهلين ابو الليل، والله اشتقنا. اقول لك انا حنا ابو جلمبو. قديم انت، يلا يسلمك. ابو مين؟ يا دقيقة يا دقيقة. شوف حنا نلعب وننبسط، لكن ما ننسى ذكر الله. لا اله. والله عندك الله سبحانه وتعالى خط احمر. يا سلام يا ابو عفريت. والله انا اقول لك كيف دحام ابو ليلى. احسب لك. تعال يا صبر. حنا نلعب. يا ابو ليلى تخاف من نلعب المية. يا دقيقة. يخاف من المية يا ابو حنا ليلى. نلعب نضحك نستانس، لكن الواحد ما ينسى ذكر الله. لازم يمسك الذكر بيدك واستغفر الله سبحانه وتعالى وقل لا اله الا الله وحده لا شريك له، عجبني. له الملك وله الحمد. والله الله ذا الوجه، عرفت؟ قل لا اله الا الله. والله اعطاك mute. mute، عرفت؟ إيه. اسمع والله صدق، قل لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير. من قالها 100 مرة الله يجزاك. ما يقول ما اتى احد، عرفت؟ بافضل ما اتى. تقول ذكر. كانت له حرز من الشيء. دقيقة يا سلطان، دقيقة. ابي النظارة بس اكمل ذكرك. دقيقة قصرت على رجلك، عرفت؟ بعطيك، عرفت كيف؟ ايش تسوي الان؟ ذكر الله. طيب اقول صرت على رجليك ابي النظارة. بيض الله وجهك. اوه فلوس الذهب يا فلوس. حلو قوة. يبغى له الواحد، يبغى له 3 ايام تشويه سمعه. لا لا لا. 3 ايام تشويه سمعه. هم يغثون. سلامي على الدنيا ومن حطها فيها. فيني انا. يستفزونك. والله ما تسوي شيء. والله يستفزونك يخرج يسوي فيك ثم يقول هذا انت لا يصح، هذا لا انت، هذا ما اردت. كيف؟ شوف النظارات. يستفزونك يخرج يسوي فيك ثم يقول هذا انت لا يصح، هذا ليس انا، هذا انت الذي اردته. قال لك يبي لك تغيرت. 3 ايام. لا تغيرت. كم؟ يسعد نصبع، شوف نصبع. وين الثغرة؟ تقول مولود ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الله. ذكر الله سبحانه ما شاء الله تبارك اذكر الله. الله والله. ما شاء الله كان واحد لابس جنبي. بس لا تاخذ نظارتي. ما شاء الله تبارك الله. امزح معي بس لا تاخذ نظارتي. نظارتي. نظارتك ذي. لا انا اتكلم عنها. والله رجع. رجع رجع، حطها هنا حطها هنا. كل القبايل بها نفخر. كذا. لا هو كل لا لا عكسها. لا، القبايل بها نفخر. ايه صوت. نجديها والحجازية. الله. نجديها والحجازية. اسمع، يا سلام. انا ما عاد افك الاشارات تحت التهديد. يا ناس شفت اني مضطهد بالبرنامج. انت مضطهد. كل هذا والله مضطهد. كل أنا. هذا قالبين علي. مضطهد. انا يعني انا العنصر المسكين بالبرنامج، عرفت؟ صح. والله ما ادري من وين ابدا فيك يعني. الله هذا نظامك ضربني بكسه. عيد عيد عايض، عيد انت العنصر وش؟ العنصر المظلوم. وني وجه مظلوم، وني وجه مظلوم. صح صح صح. شوف. تقرص خليه. الوجه المظلم الذي يحمل الكثير من الشر. خفت الله لا يوفق عدوك، بس كنت خلني انفض الثوب. تقرص عن الربع وراك هناك وانت تبدا. السلام عليكم. اشوف قلت كذا بعدين اعطيته خفيفة كذا يعني عشانك يا دحام. يا اخي صرت غبي، صرت غبي. اقول له، اقول ارجع شوي كذا قال اسمع، يوم شفت عيني في عينه وبالخصم على طول قلت السلام عليكم. ايش الحاصل يا اخوان؟ الحاصل الان دقيقة، شفت كم جاي؟ والله ما سويت شيء. البث ايش تسوي؟ ما سويت شيء. انت بتضربني بين من عيونك من يوم ما جيت. احنا خلصنا بيعات، بيعات قفل سوقها ترى. قفلنا سوق بيعات. ترى اليوم ترى فيه كرتون. بطيخ. جبنا كرتون لابو سلطان وكرتون كلام اليوم. خلصنا قفلنا. تبي تضرب ولا تبي تسوي؟ والله والهم كبير. والله ما اللي طلب؟ انا مالي. عادي والله انه شفك. كرتون. والله انه شفك. كرتون. ما هو بنا اللي يضرب اخو ناني، حذاني، انا انا اللي اضربهم. لا لا لا. شفتوا شفتوا عايد قرص دحام. عايد قرص دحام. لا ما قرصني. دحام. ما قرصني. شوف دحام فوق شوي فوق. دحام شوف شوف. ما قرصني. لا ترى باقي نص ساعة يخلص البث، انا ماني فاضي. طيب ممكن نمشي. ابشر نمشي، ليه ما نمشي؟ انت هذا اللي اعطاك فيها mute قبل شوي. طيب mute. شين. والله ابو نياف منفلت هذا كله. منو؟ عند بشنفلاته غلط. اي جاي يدخل كذا للنار وقاعد ينزل. يعني فردكم محروق. بس والله طلع قادح، طلع قادح يقدح. شوف يقدح. ايه راح ابو نياف. ابو جلم. راح. لا جلم. يا محسوبك ابو الليل بس متشخص. ابو جلمبو. محسوب ابو الليل متشخص. محسوبك ابو جلمبو. ايوه ابو نياف. دقيقة دقيقة دقيقة. كان في ثنائية الشيخ. محسوبك ابو شبريه. دقيقة انتبه. عارف الشخصية؟ اني قدرت قدري شين. عارف الشخصية؟ اي والله اي والله. 2011 2011 انتبه. كنت ذكرت كذا انا. هذا اتذكر، هذا اتذكر. محسوبك ابو اتذكر العقبة عندي مربوطة. محسوبك ابو شبريه. يا ولد العمدة. هذا فين؟ ولد العمدة. فين العربية؟ اصلا بين السامع والدامع يا شيخ. ذكر الله. طيب ذكر الله. طيب ذكر الله. ادي له واحدة، ادي له واحدة. ولد العمدة. ابو جلمبو اثبت نفسك. يا ولد العمدة. ذكر الله ذكر الله. طيب صلاتي على النبي، صلاتي صلاتي على النبي. استغفر الله استغفر. هلا يا ولد. مرحبا مرحبا والله. شوف ذكر الله يوم الفجر يا ابو الدنيا. هلا يا ابو الغلب. حالك. ذكر الله. ذكر الله. ذكر الله. خلينا الشياطين. والله تمام. كيف حالك شباب؟ عند الركبة تعب. كيف حالك؟ اخبارك؟ طيب. الحياة طيبين. الحين حاتم انت الوحيد اللي نبغى مسمار. فيك. ايش رايك؟ عيل غامض ينقص قدام 19 الحين لا 10 حتى 10. كذا طيب. امورك طيبة؟ والله تمام. كفو. هو وين ايام الغزه؟ اللهم اني بلغت. اللهم بشهد. قدوتي في الفن. هادي ولا وين الذكر؟ هادي اقربه يا علي قصر الصوت شوي. لا انت مشينا مشينا. ولا الدربش والله. اقول لك يا ابوي اسمع. لا دقيقة. صلي على النبي. الذكر اديناك. استغفر الله. استغفر استغفر يا ولد. كيف حالك؟ ايش اخبارك؟ طيبين. كيف امورك؟ اخبار عمي حمزة؟ والله تمام. كيف حالك؟ ستي فتو والعيال عندك ست حلميه. ايوه عندك ست فاطمة. كلهم ماتوا الله يرحمهم يا ربنا يرحمهم يا الله يغفر لهم. والله كيف حالك؟ والله تمام. والله حسيت بيتكم اللي في البشاشيه. ان شاء الله. دقيقة حسيت عمك ادريس فين؟ عند المقادم. عند المقادم يفطر لك مقادم. عنده شريك. ايوه عنده يحب الحركات. عندك الشريك وعندك الدق. ايوه الدق المديني. الدق المديني هذا. عندك السوبيا. عمي ادريس، عمي ادريس الله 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 يطول بعمره. يحب السوبيا والدق المديني. اخبارك؟ والله شلون يا ابوي؟ وينك يا ابوي؟ والله ذكر الله. طيب لا اله الا ذكر الله. لا اله الا الله. لا اله الا انا الحين والله كنا بنتذابح انا وياك. ايوه ايوه شوف انا فاكر ايام ملعب البرحه. ايام المرجان. ايوه يا ايش اخبارك؟ لا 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 يا الله جينا نكنس بيت الله. لا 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 يا الله جينا نكنس بيت الله. حبابك قريب يا كيف حالك؟ يا عبد الله يا كيرينكا. ادينا ادينا مجلس كيرينكا. حبابك حبابك هلا يا حبيبي. طيب كيف حالك؟ معاك برا. كيف الحال؟ دقيقة انتبه. العمدة تعبان. العمدة عنده مساعد تعبان. انا مرحبا ابوك كيف حالك؟ لا لا يا عم عمدة. طيب هلا يا ابو بوقشه. الله يذكرك بالخير. ايام زمانك يا عم بوقشه. كيف حالك؟ اياميها اياميها يا عم بوقشه. تمام. ايش بك؟ ابو بكشه حسيبك شو اسمه؟ حسيبك شو اسمه؟ الرجال صاحبي ما دقيقة. لا لا لا، عم بوقشه عم بوقشه، زيد النبي ذكر صلاة، الله ذكر الله. زيد النبي صلاة، زيد النبي. لا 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 لا، اتق الله في حبيبي، لا لا لا، والله تفك تشهد عايب. ايش ربي هذا هو منكسر. الله سبحانه وتعالى بيسأل. زيد لا، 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 لا. 49 يوم مسكت حسن. لا اله الا الله والزراديه، اللهم صل على النبي. اتق الله في نفسك. تخيل لو ربي يسأل. زيد زد رصيدك 49 يوم ماسك الحسن من هنا من كتفه ليه؟ ايش بتقول؟ أوه، 7 8 عايض عم بوقشه عم بوقشه، يا الناس عم بوقشه. ترى يبعد من ذا الجراد الدلال. اخبارك يا عم بوقشه؟ حسيبك شو اسمه؟ هاي اعطني قبل. شوفك ابو بكشه. اعطوها البكشه يا عيال. ايه اقول لك فين الوالد؟ منو؟ الوالد طيب، الله يديه الصحة والعافية. المحل اللي في الغزة عنده. ايوه. السوق واحد. يدر عليه يدر عليه ذا. يعني راس السنة كذا في المواسم بس. بس المواسم. في المواسم يا بس. حصلت مع عربي عند الحلب. ايوه يمكن على اياميها، قديم قديم. عند الحلب ما علمناك يا عايض. على اياميها. لا بتصدق الوالد، بتصدق بالزمزم الوالد يا عم بوقشه. اهدالك عم بوقشه. دقيقة. حركة عيال البرع. ذكر الله ذكر الله. ذكر الله. طيب اللهم صل على الحبيب، سولف اللهم معاه صل قبل على شوي. الحبيب. لا تطلعني على اللهم الطوري. صل على الحبيب يا عم بوقشه. صل على الرسول. انتبه لك دائما الرجل. كركديه. لك انتبه لك يا عم بوقشه. سوبيا ولا رجلي. كركديه؟ اخبارك يا دكتور عم بوقشه؟ عمر. انت عاوز ايه؟ رجلي. يا عم دكتور عمر. الله. عاوز كركديه؟ دكتور عمر. الله يا عم بوقشه. كركديه. سقى الله زمان مدرسة جعفر. مدرسة جعفر مجلس المايك. زي اللهب. هذا اسمع. انتبه لك. لا لا انتبه انتبه. خذ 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 القبوع. والله ما اخوك حمود اخباره؟ والله تمام. بالله والله الحين. قالوا لي ما شاء الله في الشركة هذه اللي في لا يدرس الشرقية ولا يدرس في كندا. في كندا؟ هو الحين دكتور. ايوه انتم لما جاكم العدد لا اتق الله في نفسك يا خضير. المدينة ما شاء الله. والله فطورهم لذيذ. عيال خالتك هناك. مرحبا كيف حالك؟ عبودي وراكان عبودي ركان، عندك عثمان، ودحمي الدحمي، عندك ادريس، عندك الدحمي، عندك الكل الكل هذاك والله صاحب مشاكل. طيب اقول لك حاجة، فاكر مضاربة اياميها في المقابر المقابر بكره؟ ان شاء الله الصايم. فك الريق معانا. بكره ايش هو؟ فك الريق معنا. اشوفك على خير يا عم. حبابك يا الله يسعدك. الله يحفظك يا شيخ. يا مرحبا. عم بوقشه. الله الحمد لله كيف حالك؟ بعدين هدر شودز بالله عشان ما ايش هذا يا عم بوقشه؟ فلوس الورث يا دقيقة دقيقة دقيقة. يا عم بوقشه. دي شو يقول هذا؟ ها؟ شو يقول؟ skip على السالفة يا ابو بكشه، انت اكبر. اقول لك ادريس اتكلم معاي هنا ما تتكلم هنا. والله ما عندك شيء غير العريكه. انتبه لك. هاي سلم لي. والله تجي خليها على حموده. والله اجيب الخواف. لا والله اجيب الخواف يا سيريه. اجيب الخواف، اجيب الهنداوي، عارف الهنداوي والعنبريه الجماعة ذول. عارف كيف؟ عنبر يا على الدرع. عنبر. ايام العنابر. يا ابو بكشه. ايام العنابر، ايام النفاري. كيف حالك؟ والله تمام. كيف حالك؟ طيب. طيبين. اقول لك حاجة. ايوه. فين الشباب؟ الشباب في والله تعبان يا ابني. ايش فيك؟ والله يا ولدي تعبان. شو علمك؟ عندي الركب. اوه يا زمان اول. غيرت القطعة تقول بنغير القطعة. عندك سوبيا الشعير هذه لذيذة. يا سلام. تخلي الركب زي المساعدات. طيب وناخذ يسار؟ نروح هناك ونرجع عادي. يلا. ولا لازم نروح يسار؟ كيفك انت ايش تبى؟ والله يبغى ادخل في الغرفة شوية بس بعدين نطلع. يلا مشينا. كيف امورك؟ عندي العلاج، عندي التعب، كلنا تعبانين. ابو الليل فينك من اليوم ما جيت انا؟ فين؟ فينك؟ والله كنا ها؟ العربية ثاني فين؟ عربية ثاني فين؟ لا لا تعدي؟ ها؟ تعدي؟ بوكو كلها ان شاء الله يومين ولا ثلاثة. ابشركم قدني احس اني طيب. الحمد لله الحمد لله. احس اني طيب. اي والله. ها؟ عندي دهان. صار في اللي الله يحفظهم. ايش؟ اقوى. ايش؟ والله اني صادق عندي. ايش؟ قيمته 100 ريال. ما في ألم. قيمته 100 ريال. ايش فلونينيات؟ لا قيمته 100 ريال، بس انه يحتاج يسحب مساج. طيب. الالم، يمديك تبدا تثنيها تتحركها عادي. اما اثنين ما عندي مشكلة. ها؟ تثنيها عادي في الوقت ذا. الحين تقدر تثنيها. المفروض انك تثنيها، ترى هذه تثبتها، ترى ما تفيدك، تحجر. خليني افكها. إيه. والله الذي لا اله الا هو، لما تسوي لي قلت لك، لما تسوي لي قلت لك مصدع ماني مصدع. اما اليوم احتزم بي. ابغى ادق ونفرح سوا، نحتفل برجوعك من ابراهيم. اي والله صعب. يلا والله بروح تكفى مو ساكت ساكت ساكت. والله ما والله بالأمان عينته مبطي من الحليب بارك في بقشه. بالله سلم لي على العيال، بالله سلم لي على العيال، بالله سلم لي. دقيقة دقيقة، هذه ما امسك العصا، امسك العصا. لا في اغراض، امسك العصا، امسك العصا. عم بقشه وربي في اغراض تتكسر، والله في اغراض كذا وانت تتكسر. ايوه لا انتبه لك بالله فتش. عم بقشه بالله سلم على حموده والعيال، في اغراض بتتكسر، اهداها لك. ولا اساعدك، اهداها لك بالله.